يا اخي عزي ما اشتي. السلام يا اخي، اشتي تغير سيارتي من بترول لا ديزل. بترول لا ديزل؟ ايوه. البترول افضل من الديزل، الديزل يلوث البيئه ويضر على السياره، والله ما يجي سنه الا وقدك تشتي ماكينه جديده تشتي توضي. قدك على البترول اخرج لك. يا اخي عقل، البترول غالي نا، انا اشتي ديزل. يا اخي خلاص على راحتك، احنا نفعل لك اللي تشتين. اسمع يا اخي، انا اشتيك تخلي سيارتي يكون يخرج منها الدخان ساعة الطيارة. لو عادك تخلي الدخان هكذا بالالوا يا عيبة. يا اخي انا افعلها لك بجعفر والتخن وطل دعمي لك الحار والشوارع كلها. افعلها لك على ثلاث انظمة، الفا وبتا وقامة. وانت لن تشتي تغير اللون غيرها انت، الرنج علي وانا علي غد جعفر والتخن. خلاص تمام. وقل لي كم عجلت؟ ساعة ذاحن وهي جاهزة. الان انتظر لي انا. Yeah.